detox diet من هون وشاي أخضر من هون، نامي بلا أكل من عشية، أو خدي حبة سحرية بتقطع الشهية. و diet الجارة من شو بيشكي؟ إذا تعبتوا من هالنصايح اللي ما بتفيد، استشيروا اختصاصية التغذية كريستال بيدروسيان اللي بتقدم لكم الإرشادات الغذائية العلمية والفعالة. اختصاصية التغذية كريستال بيدروسيان تستقبلكم بعياداتها بمنطقة العدلية وجونية. 76 95 96 98.